تشهد عدد من مناطق المملكة ابتداء من اليوم الأحد وإلى غاية صباح يوم غد الاثنين اضطرابات جوية ملحوظة تتمثل في أمطار رعدية قوية محليا وتساقطات ثلجية، إضافة إلى هبوب رياح قوية أحيانا. ومن المرتقب تسجيل زخات مطرية رعدية تتراوح كمياتها ما بين 30 و50 ملم بعدد من الأقاليم، من بينها القنيطرة، سيدي قاسم، وزان، سيدي سليمان، تاونات، إفران، الحسيمة، بني ملال، تازة، خنيفرة، شفشاون، طنجة، أصيلة والعرائش. كما يتوقع هطول أمطار تتراوح بين 15 و 25 ملم بكل من سيدي بن نور، الجديدة، تمارة، الصخيرات، سلا، الرباط، الخميسات، الفحص أنجرة، المحمدية، مديونة، النواصر، أزلال، الرحامنة، قلعة السراغنة، خريبكة، برشيد، بن سليمان، تطوان، المضيق والفنيدق، مولاي يعقوب، الحاجب، مكناس، سطات، الدار البيضاء، والفقيه بن صالح. وستمتد هذه التساقطات من منتصف نهار اليوم الأحد إلى حدود الساعة 10 صباحا من يوم الاثنين. وفي السياق ذاته ينتظر تساقط الثلوج فوق المرتفعات التي تتجاوز 1500 متر، حيث قد يصل سمكها إلى ما بين 10 و30 سنتيمترا، خصوصا بأقاليم أزلال، ميدلت، ورزازات، إفران، الحوز، بولمان، خنيفرة، شيشاوة، تارودانت، شفشاون، الحسيمة، بني ملال وتنغير خلال نفس الفترة الزمنية. كما يتوقع تسجيل هبات رياح قوية تتراوح سرعتها ما بين 70 و 75 كيلومترا في الساعة بكل من إفران، بني ملال، تنغير، تارودانت، صفر، خنيفرة، ميدلت، ورزازات، ذلك اليوم الأحد من منتصف النهار إلى حدود الساعة 11 ليلاً. وتدعو السلطات المواطنين إلى توخي الحيطة والحذر، خاصة مستعملي الطرق بالمناطق الجبلية، ومتابعة تطورات الحالة الجوية خلال الساعات المقبلة.